فكرنا منه. أقوله في مقطع القصيدة بعنوان شيماء. شيماء يا سماء عيوني، يا سماء قلبي أحبك، أتمناك أصدقيني القول وأنت قلبي. يا شيماء شيماء، هل تعلمين بأنك هدوء الأرض وهدوء البحر وهدوء الأنهار وهدوء ابتساماتك ونسماتك وهمساتك؟ هل تعلمين عندما أقف أمامك كأنني أقف أمام سلطانة وملكتي؟ هل تعلمين من أنت؟ أنت التي أحبها بين رموش عيناك، أنت التي أهواها وأحبها وما زلت أحبها رغم السيل الذي يهمس في قلبي. هل تعلمين بأن البحار والأنهار أصبحت كف عينك؟ سأكتب أحبك حتى ينقسم قلب أصفاد وسيصبح في نهر الذوبان. هل تعلمين من أنت؟ أنت فوق الأشجار أكتبها بألحاني وقصائد أشعاري، فأرمي حياتي من أجلك وقلبي قلبي تقلباتي. لم أستحل قطعت قلبي قطعة، وإذا غابت النجوم سأنظر صوب عيناك. والليل ما عاد الليل تهوى وآنسة، تهوى وآنسة متفق عليه إذا السم نقع. أنت ماذا؟ أنت الأوراق في الأغصان، أنت ماذا؟ أنت الورد في البستان، أنت ماذا؟ أنت الحوت في البحر ينادي، أنت ماذا؟ أنت نجوم السماء. من أنت بحق إله السماء؟ هل أنت جنية أم أنت نجوم التي أحبها؟ هل تعلمين بأن عيناك كانت بدايتي فأصبحت أنت بقلب حكايتي؟ صحيح أني عرفتك بعد الثواني، ولكن الثواني أصبحت ظهرا من حبك. آخر كلام صدق قلبي يحبك وهواك فوق أشعة الطيور. هيا نونو، هيا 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 سلام. شاعر نونو أخوياك.